ما بعرف إذا رح تسمع الحكي ولا لا، بس بتمنى إنك تسمعه. عداوة بيناتنا ما في، أنا ما بكره اللي حبيته بيوم من الأيام، ما بكره قلب نبض لألي يوم من الأيام وخلى قلبي ينبض من جديد، ما بكره روح بكيت كرمالها يوم من الأيام، ما بنسى اللي خلاني أضحك، اللي خلاني أكتب رسائل، اللي خلاني أسمع أغاني مثل المراهقين وأتوجع فيها. حتى الأيام اللي ما قدرت نام فيها بسببك، بسبب المشاكل اللي كانت تصير بيناتنا، اتذكرتها وتحولت بعيوني لحب، لذكريات حلوة برغم من كل هذا الحكي. إذا برجع فيني الزمن لورا أكيد رح أتجاهل الصدفة اللي جمعتني فيك، لأنه بصراحة على قد ما عشت معك أيام حلوة، أنا حاليا عم أدفع ثمنها، عم أدفع ثمنها غالي كتير.